السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي افيك فو واحد الاستيس تاع ميناج. سا كونسيرن الكوزينه لا كوزين. لي ماتيير اللي فيها سون ديسپونيبل جينيرالمون في الدار. on a besoin في لا recette on a besoin à peu près 1 litre تاع ماء دو، ونديرو فيه quelques morceaux تاع citron ولا même la peau si on a utilisé le citron juste la peau c'est pas grave. On le trempe في الماء واحد 2 jours ولا on avance. Par exemple le week-end كاع راهي فوق في وسط الماء هذوك le citron tout le week-end ils sont trempés dans l'eau. Par exemple le lundi je commence à faire ce que j'ai fait moi je l'ai mis vendredi le citron في الماء حتى lundi خدمت به. lundi j'ai chauffé هذاك الماء مع الcitron فوق النار حميته. Après j'ai rajouté 2 cuillères à soupe تاع ملح و un demi verre de vinaigre, un peu de liquide vaisselle. J'ai mélangé le tout وخدمت به. دوك نوريكم درتها فيه بوتي وقعدت نخدم فيه. الانكونفينيون تاع هاد لا ريسيت السلبيات تاعها سي كو يخلوا يلاس باغ اكزومبل سي جو نيتوا لو مير بلون ولا صح سي با غراف، مي سي جو نيتوا باغ اكزومبل فايونس يخلوه ان بو il laisse des traces parce que le sel il laisse les traces تاع التارت هكا. اما là de préférence si on lave par exemple le faïence on rince après نشلوه بالماء. c'est mieux que تفوتوا عليه بالشيفون parce que يخليه لكم شهب. mais par exemple انا ما عنديش لا اوت تسمى و il fait froid des fois ما نحلش الباب تاع الكوزينه مي نقعد نطيب وما عنديش لا اوت ça veut dire وما عنديش ما فيهاش طاقه، هي عندها باب كوزينتي ça veut dire لي غريس كاع يقعدوا لي في الكوزينه وكلش ابيض. والحق عييت من اشاك فوا نقيها تسمى وما جي جامي ما بنترتهاش صافي 4 ما بنترتهاش جست نحكها هكا. مي هاد لا غوسيت نقصت عليا شويه المهمه تاع الحك وكلشي باسكو غير ديروها تابليكوها فاسيلمون بعدها الوسخ يطير. ومليحه تاني في لي بورت هكا لي تراس تاع الولاد ايتو. ومليحه شاولا كوزينتي الي مات ماشي دوك نوريكم الريزلت ابري تشوفوها ماشي من هذوك لي لاكي باسكو تخلي لي تراس ما سي با ايفيدون باش نستعملوا هاد لا ريسيت. دوك نوريكم واحد لاستيس بور ابري نصلح ندير لكم فيديو على بور لي كويزين لاكي. كاينه واحد لاستيس واحد لي زيبونج راهم ينباعوا في اباز دو بامبو ابري نديركم فيديو عليهم. وهنا والله النتيجه اللي تي ما شاء الله وسي فيت في لافونتاج سي فيت في بالك الريزلت اني درت لكم دي فوتو زعما سيتي فيت في وان شاء الله يعجبكم الفيديو يا ربي.
اما لا هذيك لا رياكسيون تاع الفينيغر مع الملح مع لو سيترون تاني يذوب هذوك لي غريس، والنتيجة سي لافونتاج سي فيت في. vous mettez هذاك لو برودوي ابري vous nettoyez، ما نستنوا ما نخلو له وقت ما والو. ان شاء الله تعجبكم